السلام عليكم. إذا نبداو درس جديد في لاشيمي سي لي رياكسيون اسيدو بازيك، ونبداو بلا ديفينيسيون دي زاسيد دي باز سولون برونشتد. الوغ باش نفهموا شنو كنقصدوا بهاد لي زاسيد دي لي باز غادي نبداو بهاد ليكزامبل، يعني لا رياكسيون اونتر لامونياك غازو et le chlorure d'hydrogène HCl gazeux. Alors lorsque NH3 réagit avec HCl كيعطيوني كوم برودوي واحد لو كومبوزي ايونيك اللي كيتكون من لي زيون NH4+ بلس Cl-. الوغ الا شفنا مزيان في هاد ليكواسيون دو لا رياكسيون، يعني شنو طرا في هاد لي رياكتيف باش يتحولوا لهاد لي برودوي. الوغ الا شفنا HCl، الوغ هنا عندي HCl اللي نقد نكتبها هي H بلس Cl-. الوغ باش تولي Cl- شنو طرا لها؟ الوغ فقدات هاد H+. الوغ هاد H+ كنسميوه بروتون. علاش بروتون؟ لان الهيدروجين لاتوم ديدروجين عندها ان الكترون اي ان بروتون. الوغ فاش كتفقد الالكترون اللي عندها الوحيد اللي عندها كيبقى غير ان بروتون. الوغ H+، لي زيون H+ كنسميوه الوغ هاد ليون H+ كنسميوه ان بروتون. الوغ هاد HCl شنو وقع ليها باش تحول Cl-؟ il perd un proton. إلا شفنا NH3، الوغ هاد NH3 باش تحول NH4+، الوغ تزاد لها واحد البروتون، يعني إلا زدنا هنايا H+، راه تولي هي NH4+. الوغ هادشي كتبنا هنا HCl perd un proton plus pour se transformer en Cl-. بالنسبة ل NH3 gagne un proton H+ pour se transformer en NH4+. يعني هنايا في هاد لا رياكسيون في هاد ليكواسيون شنو وقع؟ غير واحد لو ترانسفير، واحد لي شونج ديال H+. هذا فقد H+، هذا اكتسب هاد البروتون H+ باش يعطيونا هاد لي رياكتيف. الوغ هاد النوع ديال لي رياكسيون كنسميوهم لي رياكسيون اسيدو بازيك. الوغ علاش اسيدو بازيك؟ لان هاد لونتيتي، هاد ليسبيس شيميك اللي كي غاني ان بروتون، الوغ سولون برونشتد. الوغ برونشتد سي ان شيميست اللي قالنا في لا تيوري ديالو بان هاد ليسبيس شيميك اللي كيكتسب واحد H+، الوغ كنسميوه اون باز. اللي كيفقد H+ كنسميوه ان اسيد. الوغ لا ديفينيسيون ان اسيد est une espèce chimique. alors فاش كنقولوا une espèce chimique يقد يكون ان ion ou molécule capable de céder، يعني قاد انه يفقد au moins un proton، على الاقل يفقد un proton، يعني قد يفقد اكثر. بالنسبه لا باز دائما selon la définition de Bronsted est une espèce chimique capable de gagner de capter، يعني كتكتسب au moins un proton H+. الوغ فاش كنهضروا على لا رياكسيون اسيدو بازيك كيكون فيها في هاد لا رياكسيون شنو كنلقاو؟ ان ترانسفير، واحد لي شونج دو بروتون H+ entre un acide et une base. ودائما لاسيد يعني هو اللي كيعطي هاد H+، وبالنسبه لا باز هي اللي كتكتسب هاد H+. رجعنا لهاد ليكزامبل في هاد لي رياكتيف فينا هو لاسيد وفينا هي لا باز. الوغ قلنا بان HCl perd un proton. alors puisqu'il perd un proton alors راه هو لاسيد. NH3 gagne un proton باش كتحول NH4+. alors NH3 est une base. ندوزو دابا لو كوبل اسيد باز. الوغ فوقاش كنهضروا على ان كوبل ناخذ هاد ليكزامبل ديال NH4+. الوغ باش يتحول ل NH3 خاصو يفقد واحد البروتون. هاد NH3 باش يتحول ل NH4+ خاصو يكتسب واحد البروتون. الوغ هذا اللي كيفقد سي ان اسيد، هذا اللي كيكتسب سي اون باز. الوغ هاد لاسيد وهاد لا باز كيكونوا لنا ان كوبل. الوغ فاش كنهضر على ان كوبل كيكون فيها ان اسيد اي اون باز اللي نقد ندوز من واحد لاخر اما باغ اون بير دو بروتون ولا ان غان دو بروتون، يعني اما بالاكتساب ولا الفقدان ديال واحد البروتون كندوز من واحد لواحد. الوغ هادشي اللي كتبناه هنايا ان كوبل اسيد باز est constitué d'un acide et une base qui se transforment l'une à l'autre par transfert d'un proton H+. الوغ الا رمزنا لهاد لاسيد ب AH اون جينيرال، عطينا هاد الرمز لاسيد رمزنا ليه ب AH اي لا باز كونجوغي. الوغ هادي الا كان اسيد هادي كنسميها سا باز كونجوغي، يعني المرافقه ديالو. كنرمزوا لهاد لا باز ب اموا.
الوغ الا عطينا هاد الرموز كيفاش كنكتبوا دابا لو كوبل اللي كيتكون مع هاد لاسيد دي سا باز كونجوغي. كنكتبوا لاسيد هو الاول كنديروا سلاش ونكتبوا لا باز. الوغ دائما لاسيد ا غوش اي لا باز ا دروات. نتعرفوا دابا على لي دومي اكواسيون. الوغ قلنا في هاد ليكزامبل بان هاد لاسيد يقد يتحول لهاد لا باز الا فقد بروتون، يقد هاد لا باز هو اللي يتحول لهاد لاسيد الا اكتسب واحد البروتون. الوغ نقدو نمشيو من لا باز لاسيد ولا من لاسيد لا باز. الوغ باش نعبروا على هاد الشيء كيتابه كنكتبوا واحد دومي اكواسيون اللي كنكتبوا هنايا لاسيد ونديروا دو فلاش. الوغ كيعطيني الا فقد اش بلس كيعطيني هاد لا باز. الوغ هاد لا باز هادي الا اكتسبت هاد اش بلس كتعطيني لاسيد. الوغ علاش كنديروا هاد دو فلاش؟ يعني قد لاسيد هو اللي يعطيني لا باز، يفقد اش بلس يعطيني لا باز، تقد هاد لا باز هي اللي تكتسب هاد اش بلس وتعطيني لاسيد، يعني سولون لي كونديسيون اكسبيريمونطال. الا رجعنا لهاد لو كوبل بغينا نكتبوا لا دومي اكواسيون. الوغ كنكتبوا هاد لاسيد كنديروا دو فلاش ونكتبوا لا باز بلس اش بلس. دائما هاد اش بلس كيكون حدا لا باز، لان لا باز هي اللي كتكتسب هاد لو بروتون. بالنسبه لهاد لو كوبل اش سي ال سي ال موا، لو بطبيعه الحال اش سي ال هو لاسيد راه كتبناه اغوش وكنديروا سلاش ونديروا سي ال موا، هذه هي لا باز. الوغ بالنسبه لدومي اكواسيون ديال هاد لو كوبل اش سي ال ونديروا دو فلاش تعطيني سي ال موا بلس اش بلس. تعرفوا دابا على لي كوبل دو لو. الوغ لو اش دو زو نقد نلقاه في هاد لو كوبل كوم ان اسيد، يعني اش دو زو peut perdre un proton pour donner au H-, يعني c'est un acide. ونقد نلقاه كوم اون باز في هذا لو كوبل هذا، يعني H3O+ peut perdre un proton باش كتعطيني H2O، يعني H2O هنايا c'est une base. يعني هاد لو مره كيكون واحد ان اسيد في واحد لو كوبل، مره كنلقاوه اون باز في ان اوتر كوبل. الوغ كنقول بان لو سي ان اونفوليت ولا كنقول اونفوتير بحال اما نقولوا اونفوليت كوم نو ولا اونفوتير كوم ادجيكتيف. يعني كنقول باغ اكزومبل لو ايت اون اسبيس اونفوتير ولا كنقول ان اونفوليت. Alors, on a la définition générale un ampholyte, c'est une espèce chimique qui se comporte comme un acide d'un couple ou comme une base d'un autre couple, comme l'eau. يعني مرة نلقاه أسيد في واحد لو كوبل، مرة نلقاه باز في واحد لو كوبل أخرى. ألوغ ما كاينش غير لو، مي ناخدو إكزومبل آخر ديال ليون هيدروجينو كربونات. ألوغ هاد ليون هذا HCO3 موا مرة كنلقاه كوم أسيد في هاد لو كوبل هادي، ونقد نلقاه كوم اون باز في هاد لو كوبل. ألوغ كنقول بأن هاد ليون هيدروجينو كربونات إت ان أونفوليت. اخيرا غنشوفوا كيفاش نكتبوا واحد ليكواسيون شيميك دون رياكسيون اسيدو بازيك. الوغ قلنا كنهضروا على لي رياكسيون اسيدو بازيك فاش كيكون واحد لو ترانسفير دو بروتون H+ اونتر لي رياكتيف. الوغ فهاد لي رياكسيون اسيدو بازيك ضروري ما كيكون عندي دو كوبل اسيد باز. الوغ هاد لو ترانسفير هاد ليشونج يعني هاد الانتقال ديال H+ كيكون ما بين لاسيد ديال لو كوبل الاول مع لا باز ديال لو كوبل الثاني. يعني ضروري ما كيتفاعل لاسيد مع لا باز، ما كنلقاوش اسيد مع اسيد ولا لا باز مع لا باز، لا كنلقاو لاسيد ديال هاد لو كوبل الاول مع لا باز ديال لو كوبل الثاني. الوغ كيفاش كنكتبوا هاد ليكواسيون؟ الوغ بور اوبتينير ليكواسيون اسيدو بازيك on peut additionner les deux demi-équations. يعني كناخدو les demi-équations ديال هاد لي كوبل. الوغ كنكتبوا لي دومي اكواسيون، كنتعرفوا على لي كوبل اللي كاينين اللي داخلين في هاد لا رياكسيون، كنكتبوا لي دومي اكواسيون ديال هاد لي دو كوبل. الوغ قلنا بان هاد لاسيد ديال هاد لو كوبل الاول هو اللي كيتفاعل. الوغ كنبدا بهاد لاسيد هو اللي كيعطيني لا باز كونجوغي ديالو، الوغ هو اللي كيعطيني هاد لا باز. الوغ بالنسبه لهاد لو كوبل الثاني فاش نجي نكتب هاد لا دومي اكواسيون الوغ كنبدا بلا باز لان هي اللي كتفاعل. وكنكتبوا ا دو موان بويسك سي اون باز. الوغ راه غادي تكتسب H+ باش كتحولنا لهاد لاسيد. الوغ باش نلقاو ليكواسيون دو لا رياكسيون اسيدو بازيك وكنجمعوا ما بين هاد لي دو دومي اكواسيون. الوغ الا جمعنا ما بيناتهم غادي نلقاو هنايا H+ وهنا H+، يعني كنختزلوا بها
الوغ علاش؟ لان في هاد ليكواسيون ديال هاد لا رياكسيون ما غادي نلقى اش بلس، لان فاش غادي يفقدوا هاد لاسيد هذا اوتوماتيكمون غادي تكتسبوا هاد لا باز. يعني في هاد ليكواسيون ديال لا رياكسيون، هاد ليكواسيون اللي كنسميوها ليكواسيون جلوبال، الو في هاد ليكواسيون هادي ما نلقى اش بلس. باش نكتبوا واحد ليكواسيون شيميك دون رياكسيون اسيدو بازيك، خصنا اول حاجه نعرفوا لي دو كوبل اللي داخلين في هاد لا رياكسيون. الوغ في لي زيكزارسيس ما كيعطيوكش لي دو كوبل وما كيعطيوك لي رياكتيف شكون اللي كيتفاعل، يعني انت اللي خصك تحدد لي دو كوبل. الوغ من بعد ما كنحددوا هاد لي دو كوبل كنكتبوا لي دو دومي ايكواسيون ديال كل كوبل، كنجمعوا ما بيناتهم باش كنلقاو ليكواسيون جلوبال ولا ليكواسيون شيميك ديال هاد لا رياكسيون. اذا ندوزو لواحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش تفهموا مزيان كيفاش تكتبوا هاد ليكواسيون دون رياكسيون اسيدو بازيك. الوغ l'amoniac NH3 réagit avec l'acide nitreux NHO2. 1. Écrire le couple acide-base mis en jeu dans cette réaction. Alors هنا عندي واحد لا رياكسيون entre l'ammoniac. alors هنا ما كنعرفوا نفترضوا انكم ما عرفتوش هاد NH3 هاد l'amoniac واش سي ان اسيد ولا سي اون باز. ندوزو لهذا réagir avec l'acide nitreux. alors هنا قالوا لي l'acide يعني هاد NHO2 c'est un acide. alors الا كان هذا اسيد اوتوماتيكمون هذا غادي يكون سي اون باز، لان دائما لاسيد كيتفاعل مع لا باز. alors باش نحددوا هاد لي كوبل، alors لو كوبل الاول كتكون مع هاد لاسيد. alors كنكتبوا لاسيد NHO2. الا كان هذا اسيد alors sa base conjuguée كيفاش غادي نكتبوها؟ alors هاد لاسيد خصو يفقد واحد البروتون. alors الا فقد واحد البروتون غادي يعطيني sa base conjuguée. alors sa base conjuguée غادي تكتب NO2. alors فقد هاد H فقد H+. alors هنا غادي تبقى لي موا، وبالتالي انا حددت هاد لو كوبل اللي كيمثل فيها هاد لاسيد نيترو لاسيد ديالها، يعني لاسيد ديال هاد لو كوبل. ندوزو لو كوبل الثاني اللي كيدخل في هاد لا رياكسيون. alors NH3 قلنا سي اون باز لان هذا اسيد، alors لاسيد غيتفاعل مع لا باز. alors الا كان اون باز alors غادي نكتبوه ادغوات، غادي نديرو NH3. alors هاد NH3 باش يتحول لاسيد خصو يكتسب واحد H+. alors الا اكتسب H+ باش يتحول لاسيد غادي يكون لاسيد كيتكتب على هاد الشكل. alors هاد لاسيد سي NH4+. alors هذا اكتسب واحد H+، وبالتالي كنكونوا حددنا لي دو كوبل اللي كاينين في هاد اللي كيدخلوا في هاد لا رياكسيون. alors 2 écrire les deux demi-équations correspondantes. alors باش نكتبوا لي دو دومي ايكواسيون، alors هنا عندنا هاد لاسيد هو اللي كيتفاعل. alors غادي نكتبوا لا دومي ايكواسيون. alors كنبداو بلاسيد. alors دائما لاسيد او كنديرو دو فلاش. alors l'acide perd un proton. alors باش كيعطيني هاد لا باز بلس H+. alors قلنا دائما H+ غادي تلقاو وحده لا باز. بالنسبه لهاد لو كوبل الثاني alors شكون اللي كتفاعل لا باز. alors كنبداو بلا باز NH3. alors NH3 plus H+. alors كتعطينا NH4+. alors احنا كتبنا دابا لي دو دومي ايكواسيون. alors باش نلقاو ليكواسيون دو سيت رياكسيون غادي نجمع ما بيناتهم. alors الا جمعناهم شنو كيعطيني هاد لاسيد نيترو بلس لامونياك بلس H+، ولكن غتكون عندي H+ هنا وغادي تكون عندي في الطرف الاخر. alors شنو كتعطيني NO2 moins plus NH4+. وبالتالي كتكون هذه هي l'équation de cette réaction. alors في l'équation de la réaction يعني في هاد l'équation globale راه كنديرو فلاش وحده، يعني ما كنديروش دو فلاش بحال لي دو دومي ايكواسيون. هنا فلاش وحده علاش؟ لان حنا عارفين شكون اللي كيتفاعل، يعني عارفين لو سونس ديال هاد لا رياكسيون. كنعرفوا بان هذا هو اللي غادي يتفاعل مع هاد لا باز باش كيعطيني هاد لي برودوي، يعني ماشي هادو اللي كيتفاعلوا ما بيناتهم باش كيعطيوني هادو.
راه هادو هما اللي كيتفاعلوا، بالتالي انا عارفه لو سونس. الوغ كندير فلاش وحده دائما في ليكواسيون جلوبال، في هاد ليكواسيون دو لا رياكسيون غادي تكتبوا فلاش وحده، ما تكتبوش دو فلاش. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس، راه درس بسيط. الوغ خصكم تكونوا كتعرفوا تفرقوا ما بين ان اسيد اي اون باز، تعرفوا تكتبوا لي دومي ايكواسيون دان كوبل، وتعرفوا تحددوا ليكواسيون جلوبال ديال واحد لا رياكسيون اسيدو بازيك. الوغ بقى لنا واحد الفقره ديال لي زانديكاتور كولوري، دابا نحاول نديرها لكم في فيديو اخر.